كان معاكم رابر رايدين، بي 9 ريفيرس، دكتور دارك. اقدم راب حر بكيفي، ما اجيب اسم مذاهب. شيطان البصرة الامهر بالصيوني ابن واهب، بر الجن يرقصون، عايقة يهزون، نكتب انا بحبر الاحمر، من اين تفرون؟ ابليس يثور يثور، تالي هو يتلبس فيك، فرخ المدرسة القديمة، ترى كل شي ما بجيك يمشوك عالموت، كل شي هون عشمال، ما استغرب يوم ما اسمع جايب منه استطفال. هيرو معري ماري جاي، هيرو معري ماري بوخ، اغني هندي بكل بساطة، يا مستمع لا تدوخ. اعتبرني اسرائيلي، كيف امامي راح توقف وانت تقصف بالحجارة وانا سلاحي ما يوقف. هذه الساعة جو مصار علق ويثبت نفسه، صار سنين انتو فيها صرتوا فيها قحبة مع انسى. عمر الراب ما ينقاس بحجم الراب والوزن، شوف العقرب كم صغير لكن سمه بدمك رزن. في عقلي مقطوع wire، اكره اي شخص liar، اكفهم بيد يمين يسار مثل دخان جقاير. اي شيء يبدع من صنع يدي، مكانك هدي واعرف حدي. ذا مريض اربط سماعه، افصل من يدك المغذي، فاهم قصدي؟ حولك بودره شمك بنفي، هذا يكفي. تعال يمي راح بعطيك ايفون 7، لكن اضربك 10 دفن. صاروخ ثقيل الوزن، بعدها من قاش نرجيله، ذبحك ولا فلفك متشفن. ماكو شيء يصعب علي، فتح استوديو كون group، لو تعرف شي يدور براسي تشوف الدنيا بالمقلوب. هسه اقول يصير غصبا على السامع والمسامع، بعد كم يوم راح تلقى اعمالي بدل الاذان بالجوامع. الكل طامع انه يكون واحد من الكتيبه، كلامه بلا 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 ينحكي، اريد واقع ما اريد الغيبه. يا جني وحش، جني بنزال كثرة، وال rappers ك chocolate لما يشوفوا هالاطفال. عندك مايك افتح record، خليني اسمع صوتك. هنا flow، هنا كلمات مرتبة بعقلي بتعدي التاريخ موتك. جونا weed احنا اللي نقرر وجودنا، الساحة بال top وبقطعة لا تتضرر. اكتب كلمات اعجاز ما حد يقلدها، لو جو الراب سباق كلمات بوسها ما قلدها. رغم قوة الفلوات يطلع حاقد ينتقدها، قوي نفسك لما تنزل قدامي والهمة شدها nigga. وال rappers قدامنا صرت احسهم طابور نمل، يتمنون يصيرون فوقنا، okay خليهم على امل. مخي يملك فصلات اكثر من فصلات الكورفة، تشوفني بعيد لاني مالي بجوكم، كلامكم bullshit hardcore. الفن مقياس روحاني للتعبير، تصير قدامي تفقد الاطراف واسوي دمك عصير. وين نزلت حل ظلام غامق بطعم الممات، تترك لعنة وسط ذانك يسلب منك الحياة. قلت لكم رجوعي موجع من بعد ذاك السبات، وهذا رجوعي بس جوعي انتو قدامي وجبات. دكتور دارك على ال beat بيكم ممكن اترك لعنة ما تفكها اي طلاسم، ممزوجة بالسحر الاسود مسورة باغلال الجان، سيدهم ما راح يمنعنا. لسه اكتب ببرود يولكم لو قلمي يتمرن، ينفيكم السابع ارض ويردكم للدرك الاسفل. لو وهد قريني فيكم يتلبس بيكم يتمثل، لو شيبوبة جاي يكتب لك فيروس هندسي ال track. قدامي ما تصمد لحظة سميني lyrics attack. شيطاني مقيد لكن سميني خالي الفؤاد، محضر الذخيرة موجه رشاشي ساحب زناد. اطلق نحوك بالوريد كلماتي the lethal dose، يعني بكل حال استحالة تعدي مني you're lose.